يعطيكم العافية. كيفكم جميعا؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بألف خير. هيدا الفيديو تكملي لفيديو امبارحة اللي طلع طويل، قلت بقسمه 2 كرمال ما يعذبني بالتحميل وما يعذبني بالمونتاج. وانا بهيك نوع فيديوهات بحب ادمج الطبخ مع الاعمال المنزلية، يعني فلوج عن المرأة العربية ومقتطفات من الزراعة، وبتتعرفوا على اجواءنا وحياتنا بالمنطقة كيف. وهلا بهيدا الفيديو مثل ما انكم ملاحظين عندي عزيل هيدي الغرفة. انا ما بعزل البيت كله دفعة واحدة، لشو العزاب؟ لكسر الظهر؟ لا، بعزل غرفة بغرفتها. وانا بالبيت عندي هيدي الغرفة مع الصالون اكتر غرفتين بلموا غبرة، واكيد شلت غبرة من تحت التخت ومن تحت الاساس، بس لان البلاط لونه بني فما بتلاحظوا الغبرة. تتذكروا البلاط القديم اللي موجود ببيت اهالينا، وهلا بهيدي الايام بتحسوا ما عاد حدا عم بيبلط منه. هو ما بعرف شو اسمه، بس لون البلاط ابيض وبيجي منقوط بحص وحجار ملونه. يعني ما في حدا بيعرفه لهيدا البلاط الا وما بيقول عن جد بعد هيدا البلاط ما في، لان كتير سهل التنظيف وما بيبقى مثل هيدا النوع من البلاط. هلا البورسلان والسيراميك شطفهم كتير صعب وبيتعب، وما فيكن الا ما تحطوا مع المي معقم او مطهر بريحه، لان هيدا النوع من البلاط له ريحه مثل ريحه السمك والزنخه، يمكن لانه مصنوع من رمل البحر، فلما يلق المي مباشره يعني بيطلع ريحه. انا هون الحمد لله خلصت شغلي، بدي روح كنت اعمل ترويقه للولاد اذا الله راد. وهدول الزيتونات كان لهم عندي من يومين، يعني حلي بقى رصهم، بس رح صور لكم الفيديو بكره اذا الله راد. بس والله العظيم يعني عن جد من كتر الشغل ما عم نفضى لشي. هيدي الارض الباذنجان هلا صارت اخر ايامها، رح شارككم بعض الصور يعني من الموسم. الطقس في هيدي الايام عم بيصير شوب كتير وشمس قوية، شتت تقريبا يعني من 20 يوم او باواخر ايلول وانبسطنا كتير، بس بعدين يعني ما عاد شتت. انا بحب الشتي كتير، يعني بتعرفوا انه بينضف الهواء بتروح الغبرة، والرزق كمان بيشرب مي. وهلا بدي احضر الترويقة. هيدي ترويقة اليوم. تنظيف البيت كان من امبارحة، ولادي بعدهم نايمين وعينا الصبح لحتى لي نقطف الباذنجان للمكدوس، وهلا رجعت على البيت لحتى لي اعمل ترويقة لاولادي. بدي اسلق بيض وبدي اعمل شاي حده. ما بعرف شو رايكم بالشاي مع البيض. في ناس بتقول انه بيضر، بس اهالينا يعني واجدادنا طول عمرهم ياكلوا ويشربوا هيك، وصحتهم يعني ما شاء الله بتجنن. لا، وصحتهم يعني افضل من صحتنا بكتير. كتير بنسمع يعني هون وهونيك بيقولوا لكم عن مصدر موثوق وعن مختبرات وعن دراسات عن عينات الاكل. مثلا بيقولوا انه مثلا الرز ما بيتسخن، وانه اللوبيا اذا انطبخت ما بتنحط ابدا بالميكرووايف، هي والبطاطا نفس الشيء. بتطلع انه اهالينا كانوا ياكلوا هيك وما شاء الله يعني ما صار لهم شيء. انا عن حالي يعني بطبخ بالطريقه اللي بتريحني، وبعمل الشيء اللي بشوفه صح، واكيد كل انسان حر بحياته. بدي اعمل مع الترويقه فول. انا عندي ابني التاني بيحب الفول بشكل الفول والحمص، يعني عنده هدول الاكلتين مميزين عنده. سبحان الله، كل حدا فينا يعني عنده اكلات مميزه، واكيد بدي اطبخ له يلي هو بيحبه.
وهيدا الفيديو بيكون خلص. ان شاء الله بشوفكم بفيديو تاني. باي.